بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو سبحان الله سبحان الله الملك القدوس السلام سبحان الله سبحان الله سبحان الله المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون سبحان الله سبحان الله هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى سبحان الله سبحان الله يسبح له ما في السماوات والأرض سبحان الله سبحان الله وهو العزيز الحكيم صدق الله